سبونسراتنا شلون يا معود؟ استاذ مصطفى. منو مهندس يا كليه؟ هندسة. هندسة، لان كل تنزعون النساء فورا فورا تنزعوها، وانا اتفقت لهم ممثلكم الصومال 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 انه يصير داخل العماده، كلهم تنزعون خلال 5 دقائق. يلا بابا. بنات يلا. والولد. يلا. كل طبون جوا. هذا الكل ما تستاهلون واحد يقدركم، يعني اتفقنا وياكم، قلنا لكم هذا وضع احترام وماكو ممثلينكم، قلنا لهم، قالوا ممنونين، قلنا لهم عوداكم ما يقبلون، اذا تريدون تسووها جوا، بس دولة فد ناس ساقطين، بس دولة فد ناس ساقطين، بس دولة فد ناس ساقطين. الكل تبدل ذبل هذا بابا، لو ترجع لبيتك لو تطل الدرس، الكل ممنوع هسه خلال 5 دقائق. اذا جيت وجيتكم لابس لابسين هذا، الكل عاقل، تنزعين هذا وتلبسين هدوم مال دوام. طيح الله حظكم، طيح الله حظكم جميعا وحظ ممثلكم الصومال، كلكم ترجعون ثاني خلال 10 دقائق، واذا جيت واحد ما نزع الرهينه وادوس راسه بالقدره، مو مال احترام. بابا ما له علاقة. مطلوب حتى غير ولا موجودين في الحماية عشان ترجعون.